السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حياكم الله متابعي قناة الأدب الجميل، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم مرة أخرى إلى مقطع جديد في سلسلتنا تعلم الإملاء بسهولة. واليوم إن شاء الله، وقبل أن أبدأ أعتذر منكم لأن صوتي فيه بحة، وأرجو أن يكون كلامي واضحا. سأعرض عليكم إن شاء الله بعض الكتب المهمة في علم القواعد المختصة بالإملاء، وهي ليست أفضل الكتب، أنا لا أدعي هذا ولا أوعبها ولا أقول بأنها الوحيدة التي يمكن أن تستفيد منها، ولكني حاولت ما أمكن أن أجمع ما وصلت إليه من أبرز الكتب التي اطلعت عليها أنا شخصيا، والتي رأيت أن فيها فائدة وتيسيرا، وأنها قد جمعت مجموعة من الأمور المهمة في علم القواعد الخاصة بالإملاء. أبدأ أول ما أبدأ بكتاب عبد السلام هارون، وهو قواعد الإملاء، الذي يظهر معك الآن في الشاشة. وطبعا لا تأخذ هذه الصورة على أنها الطبعة الوحيدة للكتاب، ستجد صورا أو كتب نفس الكتاب بطبعات مختلفة على حسب البلد الذي طبع فيه والمكتبة التي قامت بطبعه. الذي يجب عليك أن تتذكره هو عنوان الكتاب واسم المؤلف، قواعد الإملاء لعبد السلام محمد هارون، وهو محقق مصري مشهور رحمه الله، مهتم كثيرا بعلم اللغة العربية بسائر تخصصاته، وخصوصا علم التحقيق. إذن هذا هو الكتاب الأول، وتوجد له شروح كثيرة صوتية وشروح مرئية، وكذلك توجد له شروح مكتوبة، على أن الكتاب في نفسه سهل ميسر وليس كثير الأوراق، 50 صفحة 60 صفحة في هذا الحجم. الكتاب الثاني وهو كتاب سأحاول تصغير الصورة، وهو كتاب جواهر الإملاء، وهو للسيد السيد أحمد الهاشمي. السيد أحمد الهاشمي هذا كذلك مؤلف اهتم بالتيسير واهتم بتقريب علم اللغة العربية، كذلك علم البلاغة، كثير من العلوم. اسمه جواهر الإملاء، واسمه كذلك المفرد العلم في رسم القلم. كذلك احتفظوا فقط بعنوان الكتاب وعنوان المؤلف، لأن له طبعات كثيرة. أنا شخصيا لي نفس هذه الطبعة بنفس هذا الشكل، اسمها جواهر الإعلام المفرد العلم في رسم القلم. اهتم هذا الكتاب ببيان أبرز القواعد الإملائية، وتميز بأنه بعد كل قاعدة يأتي بمجموعة من الأمثلة قد تستغرق 20 صفحة 30 صفحة فقط، يؤكد بها القاعدة. يعني يأتي بالأشعار، بالأمثال، بالقصص، بالمواعظ، أي شيء يخدم القاعدة التي ذكرها يأتي بها في مكانه. فهو كتاب جمع بين القواعد وبين الأمثلة الكثيرة. بعده نرى مثلا هذا كتاب طبعته مجلة الوعي الإسلامي بعنوان قواعد الإملاء، من إعداد دكتور يحيى مير علم ومشاركة رشيد ناجي الحسن. هذا المشروع وفي الحقيقة اختصار وتشجير مثل هذه صورة الكتاب، يجعل لك قواعد الإملاء على شكل جداول، على شكل مشجرات ومختصرات، لأن كثير من الناس يفهمون بهذه الطريقة، فاختصروا قواعد الإملاء وجعلوها على هذا الشكل تيسيرا للطلاب حتى يفهموا هذا العلم. هناك كتاب آخر وهو الكافي في الإملاء والترقيم، تأليف الدكتور جمال عبد العزيز أحمد، وهو كذلك كتاب لا بأس به في هذا المجال. كتاب آخر كتاب الإملاء والترقيم في الكتابة العربية لعبد العليم إبراهيم، وهو كذلك من الكتب القديمة، هي معاصرة نعم ولكنها قديمة،
كذلك أنا شخصيا لم أجد الكتاب، إنما اطلعت عليه فقط PDF. طيب، كتاب آخر وهو الواضح في الإملاء العربي، وهو كذلك لمحمد زرقان الفرخ، وهو كاتب دمشقي مشهور. آخر هذه الكتب وهو مرجع الطلاب في الإملاء. وهذا الكتاب امتاز، طبعا تأليف إبراهيم شمس الدين، امتاز بأنه يأتي في آخر هذا الكتاب بمجموعة من الأمور التي قررتها مجامع اللغة العربية فيما يخص الإملاء أو الترقيم وغير ذلك، فجمع بين الإملاء كقواعد وتطبيقات وبين ما اتفقت عليه مجامع اللغة في طريقة الكتابة. طبعا توجد بعض الكتب المتقدمة، يعني للعلماء المتقدمين، التي ذكرت شيئا من الإملاء، ككتاب أدب الكاتب أو أدب الكتاب أو أدب الكتاب، يعني اختلف العلماء في العنوان، لابن قتيبة، يذكر شيئا من هذه الأمور. ولكن ما يذكره ابن قتيبة في كتابه يعني مؤخرا في الزمان الأخير اتفق العلماء على خلاف بعضه، أن الرسم يعني الإملاء قديما ليس هو الرسم جديدا، ليس هو الإملاء الحديث، أن الإملاء الحديث فيه الفواصل والنقط وفيه أمور لم تكن معروفة عند السابقين. ولذلك نحن نهتم ونتبع آخر ما يوجد في هذا العلم، لأنه علم للتيسير وليس علما يعني للفهم أو غير ذلك. مسألة أخرى أشير إليها، وهو أن الإملاء أو الرسم الموجود في المصحف ليس هو الذي نأخذ به، فالكلمات في المصحف لها كتابة خاصة، لا تكتب الكلمات كما تكتب في المصحف، فالمصحف له رسم عثماني خاص به. أما الكتابة الحالية التي نكتبها نحن فلها طريقتها ولها يعني قواعدها الخاصة. إذن كانت هذه في نظري أهم الكتب التي يمكن أن تطلع عليها في الإملاء. كما قلت، لا أدعي الاستيعاب ولا أدعي أنها فقط ما يوجد، ولكن هذه ما رأيت لها أهمية. دائما تابعوني على قناتي الأدب الجميل، سواء في صفحتي على الفيسبوك أو على قناتي على اليوتيوب. كذلك من كانت تهمه هذه القناة وتعجبه فكرتها وأرادها أن تستمر، يمكنه طبعا أن يدعمها على موقع باترون أو على حسب نطقك لها، الذي سترونه هنا الآن على الشاشة أسفل الشاشة، وتجدون طبعا الرابط في وصف الفيديو، كما أني سأحاول أن أجعل في وصف الفيديو بعض الروابط لتحميل بعض هذه الكتب التي رأيت. إلى ذلكم الحين، هذا أخوكم علي يحييكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.